الرجال يلبسون شورت في الخيران مول، في ناس مؤيدة في ناس معارضة. انا بقول لكم على نقاط بسيطة وانت بينك وبين نفسك خليك انت الحكم على حالك. انسى لي قرار الدولة تقول لك ممنوع او صح ولا غلط، انت القرار لك انت، خليك انت رقيب على نفسك. انت رب اسره طالع مع عيالك وعيالك صغار، ترضى انهم يشوفون واحد لابس شورت كنه بوكسر داخلي قصير حيل وسيقانه طالعه وكلها شعر ولا ملسه ولا متين وفخوذه كبار ولا منظر مو حلو، حتى لو جسمك fitness مو حلو المنظر هذا انك تسوي اغراءات. في نفس الموضوع ايضا فتحت موضوع ثاني، ان لما تشوف المرأة، عشان ما اكون انا ضد الشباب، بس حتى في حريم يعني مسخينها صراحة، يعني لابسه قطعتين ولابسه فوقها شيء مشخل وما تمشي بخيران مول تعطر ما تسوي ولا رايح تتغدى. ترى خيران مول يا جماعة هذا مجمع تجاري حاله حال اي مجمع، ما يصير انتم تعاملون خيران مول كنه قدامه ال aqua park، واصلا ما في قدامه activity بالبحر، يعني ما في انت تطلع من ال activity ومستعجل تبي تاكل لك لقمة وجسمك ناقع ماي وحاطه روب ولا حاطه هذا المشخل ولا انت لابس شورت على السريع ولابس حفر داش تبي تاكل شيء وتطلع. يا حبيبي انت موجود في الخيران في شاليهك، ولا انت جاي زاير مأجر شاليه ولا ايا كان، احشم نفسك شوية، دش مكان بدل والبس لبس سنع، تعال خيران مول ماكو مشكلة عادي. في بعض الناس يعتقد اسم الخيران ان هذا دش مفسخ، ما له اي علاقة ترى كلش. بعدين انت لما طلعت انت الحين من البحر وركبت سيارتك ولابس هالشورت قاعد تمشي على بنا جسمك ناقع ورايح خيران، زين مريت على تفتيش، نزل لك الشرطي لاي سبب نزلك، منظرك حلو يعني كذي انت مثلا نزل لابس شورت مدري وين ولا انت لابسه اللبس هذا مو حلو والله العظيم. هذا اللبس حالاته تشوفه ممكن على الشواطئ، بس سبحت خلاص تاخذ shower، قلت حق ربعك انا بروح خيران مول بتغدى، okay ادخل البس لبس فاض قميص واسع بطل زرايرك وهالشحاطه ما يسمون هذه ما ادري نعال ما ادري كيف اللبس هذا مال okay وروح، بس شورت قصير حيل وقام يعني قام يتسابقون الشباب من شورته اقصر، ليش؟ فاتن الجمال انت مثلا، يعني ما حد راح يحس بالموضوع هذا الا رب الاسرة، لان الشباب الصغار اللي مو متزوج ما يعي شنو يسوي، ما يدري ليش الحكومة كلها ضدنا، شنو المشكلة اذا لبسنا شورت؟ قاعد اشوف الناس مو متضايقة بتويتر، لا متضايقة لان احنا ما نبي تشوف هالاشكال، ما ابي انا ولدي يشوف هالاشكال، يطلع في مكان عام مول تجاري ويشوف مرة مفسخه تقريبا قدامه لبسها شفاف، ولا بيشوف صبي لابس شورت لهني. انا ترى ما قاعد اكلمكم معنا بالاسلام ترى حرام حيل مطلع يعني فوق الركبة، انا ما بكلمك هذا، انا قاعد اكلمك ود خليك رقيب على نفسك، هل الشكل هذا حلو مقبول؟ مو مقبول. فهذا الامر بالعكس انا مع قرار انه ممنوع الشورتات في المجمعات خصوصا بالخيران مول، لان الصراحة في ناس ما تستحي. سلام عليكم.